بص يا صديقي، انت كده كده هيقف معاك اسئله في الامتحانات الجايه، بالذات بقى في امتحان زي امتحان الفيزياء. اللي انا جاي اقوله لك انت ازاي تتعامل مع الاسئله اللي هتقف معاك دي. اول حاجه لازم تكون عارف ان الاسئله اللي هتقف معاك هتبقى شكل من 3 اشكال. اول شكل هيبقى سؤال سهل جدا وبسيط وانت عارف اجابته وفاهم فيه كل حاجه، بس انت مش فاكره حاليا، انت مش عارف تفتكر الاجابه مع ان انت عارف المكان ده فين مكان الاجابه وعارف في انهي درس وعارف كل حاجه عنها، بس انت مش عارف تفتكرها حالا. فالاسئله اللي هتكون زي دي انت اعمل لها سكيب وخش في السؤال اللي بعدها، وفي اخر الامتحان ارجع لها، صدقني هتفتكرها باذن الله. الفكره كلها ان هو بيكون يا اما توتر يا اما عدم تركيز يا اما ما خدتش كفايتك من النوم فدماغك مش عارفه تطلع الاجابه، لكن بمجرد ما تعديها وتسكيب وترجع في الاخر تحلها تلاقي نفسك فاكرها عاد جدا. الشكل التاني من الاسئله اللي هتقف معاك هو سؤال صعب، وفكرته ممكن تكون صعبه شويه ومش جايه معاك حالا، بس انت عارف انت لو اديت نفسك وقتها وخدت وقتك في التفكير انت هتعرف تجيب السؤال ده، لكن هيحتاج وقت. فهيبقى قدامك تو اوبشن، الاوبشن الاول ان انت تاجله للاخر زي النوع الاول، والاوبشن الثاني ان انت تقعد تحاول فيه حالا وياخد زي ما ياخد من الوقت. اللي انا جاي اقوله لك النوع ده من الاسئله اقعد حل فيه حالا وياخد زي ما ياخد من الوقت. ليه؟ لان انت لو سبته للاخر فانت في الاخر بيبقى دماغك حرفيا فصلت ومش قادر تفكر، بعكس الاسئله اللي بتكون سهله انت كده كده هتلاقي نفسك عرفتها وانت بتحل. انما النوع ده من الاسئله لا، ده محتاج وقت وتفكير وانت عارف ان انت كده كده هتجيبه، فعشان كده اقعد حاول فيه دلوقتي بتركيزك وهتحله باذن الله. النوع الثالث بقى من الاسئله، وده غالبا هيكون من 4 ل5 اسئله في الامتحان كله، ده سؤال صعب انت مش عارف فكرته، اول مره تشوفه مش عارف هتحله ولا لا. النوع ده سكيب وسيبه للاخر. هتقولي طب ما انا في الاخر هبقى مش مركز وما عنديش دماغ ومش عارف ايه، هقول لك ده هيبقى احسن 1000 مره من ان انت تقعد تحاول فيه دلوقتي وفي الاخر ممكن ياخد منك 10 دقايق مثلا، وده يضيع وقت اسئله تانية انت اوريدي عارفها، فساعتها انت اللي هتخسر. انما لو انت سبت النوع ده للاخر فسواء جه او لا قدر الله ما جاش معاك فانت مش هتبقى خسرت كتير، على الاقل ما خسرتوش هو وخسرت كمان اللي شبهه. طيب، عامة بقى في ليالي امتحان الفيزياء وليالي الامتحان اللي جاية حاول على قد ما تقدر تحل شوامل كتير جدا، لان ده اللي هيعودك على فكرة ان انت تخش جوه اللجنة وتتعود على النظام هيكون عامل ازاي. زائد الحاجة التانية ان ده هيخليك تقلل نسبة الاسئلة اللي انت هتكون مش عارفها، او الاسئلة اللي تكون صعبة اول مرة تشوفها، او الاسئلة اللي يعني هتكون صعبة بس انت هتفتكرها بعد شوية. عدد الاسئلة دي هيقل معاك لو انت حليت شوامل على قد ما تقدر. فصدقني فكره حل الشوامل دي هتكون مهمه جدا. وفي حاجه كمان عايز اقول لك عليها، وانت بتحل شوامل ما تحل الشوامل وتخلي الموضوع اوبن، لا حل الشوامل وافتح تايمر جنبك وحاول تحل. يعني لو الشامل هتاخد معاك وقت اللجنه 3 ساعات فحاول تحله في ساعه ونص، حاول تقلل الموضوع انه يوصل في ساعه. ليه؟ لان انت في اللجنه الوقت بيكون اضيق بكتير، سواء بقى التوتر بياخد وقت، سواء ان المراقب يقعد يلف ويوزع الورق وبعد كده يقعد يفتش الطلبه، يحصل خناقه ما بين اتنين، كل الكلام ده بيبقى وقت بيضيع منك جوه اللجنه، فانت لازم تاخد احتياطك، ما ينفعش تاخد الورقه بالظبط. عايز اقول لك انا شخصيا في ليله امتحان العربي انا كنت جربت احل امتحان عربي شامل في وقت اللجنه، فلقيت نفسي قدرت احل 3 امتحانات او 3 شوامل كاملين في وقت اللجنه اللي هيكون عندي. الفكره اللي انا عايز اقوله لك، انا لما رحت تاني يوم الامتحان انا خلصت اخر سؤال واتسحبت مني الورقه. انا كان في سؤالين كنت عارف اجابتهم وكنت سايبهم للاخر بسبب ان هم ممكن طوال شويه، الورقه اتسحبت مني قبل ما احلهم بسبب ان الوقت خلص عليا، فانا كنت مصدوم لان انا كنت امبارح حل ال3 شوامل في نفس الوقت ده. فالفكره الوقت في اللجنه بيجري اسرع بكتير من بره اللجنه. دي النصيحه الاخيره اللي عايز اقول لك عليها، وباذن الله ربنا يوفقكم ونسمع عنكم سمع خير في النتيجه. اخر حاجه بقى عايز اقولها لك كدكتور صيدلي، دمتم في رعايه الله. السلام عليكم.